Bon جيرات، مش عارفه لا كنت تسمعوا فيا. جابولي دروك هادي à midi، قالوا لي باش تبداي تاكلي شوية vu que 3 ايام وانا في السبيطار، قطعوا عليا الماكلة تاع 3 ايام، ما كليتش صافي غير بالدواء، وقالوا لي بداي بشوية. جابوا لي كومبوت، جابوا لي هذا fromage blanc بعق نجم بادو. راح نسيي ناكل compote. Voilà، جابوا لي سكر ومغرف. السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. كيما شفتوا الغيبة تاعي طولت في اليوتيوب وما بنتش، لانه كنت مريضه ومازالني مريضه، راني في السبيطار. مع الاول كنت نضرب كاع، بصح كنت غير في الدار ومن بعد كي زاد عليا الحال رحت للسبيطار. ان شاء الله برك تكونوا تسمعوا فيا. كي زاد عليا الحال رحت للسبيطار، شدوني صافي. ملي دخلت للسبيطار وانا غير هنايا قاعدة، لقاوني faible بزاف و صبروا عليا برك. لقاوني عيانه ونقصت 7 كيلو في 6 ايام parce que ما كنت ناكل والو. والطبيب كي شافني شدني direct، دار لي بريات، طلعني direct للسبيطار. المهم قعدت هنايا راني في 3 ايام، وكانوا قاطعين عليا الماكلة، كانوا يديروا لي غير في الدواء، غير في الدواء، هذا هو اللي يغديني. صافي 3 ايام وانا مقطوعة عليا الماكلة. هذا اليوم الطبيب فات وقال لهم بداو لها بحاجة خفيفة. Alors كيما شفتوا وريت لكم من قبل، عطاوني fromage blanc، عطاوني هذا كومبوت، كليت منه شوية ما قدرتش نكملها. هي راكم تعرفوا حالة الغربة، الواحد يكون مريض شغل مرة في الغربة ماشي من حقها تمرض، ما لازمش كاع تمرض. مرة مسكينة في الغربة اللي عندها وليدات بقاو غير هكا مقيوسين، الله يشفوني بناتي مساكين. الحمد لله زعما لقيت صاحبتي مسكينة كتر خيرها ربي فرحها، داتهم البارح دوشت لهم مسكينة عشاتهم. تعرفوا بناتي مساكين كان وجههم مكحل، كي دوشت لهم ورسلت لي تصاوير تعرفوا وجوههم منور، والله مسكينة شديت لها. هذه هي الشيرات، راني قارعة نريح ان شاء الله ونعاود نرجع لكم. المهم شفتوني ما بنتش ولا مشي، يدي مانيش قادرة نبوجيها بال perfusion، ماشي غرضي ولا ما راني قادر. تعرفوا حالة السبيطارات كاين المقامة وكاين كلشي. عييت انا، تعرفوا لفتوني نبوجي، انسانة dynamique، شغل نبغي الحركة بزاف. كي تحت فراش صاي كرهت كلش، راني vacances. شغل ال vacances تاعي فات السبيطار. الحمد لله على كلش. والله ما تلعبوش بصحتكم. الصحة إلا راحت الصحة راح كلش. الصحة هي كلش. بالصحة يجي كل شي يجي من بعد. شيرت انا نحاول باش نكون courageuse، باش نريح بالخف، باش ندخل لداري ونوقف مع بناتي. تعرفوا البو لا بغا البو لا بغا يكون معاهم بوهم، ماشي كيما الام. كان يقولوها ناس بكري، قالك اليتيم اليتيم الام. ما غلطوش. تولي نريح. عييت. الحمد لله على كلش. ابتلاء من عند ربي. المؤمن هو صعب، ربي لا بغى عبد ابتلاه. الحمد لله. المهم انا درت لكم برك باش نقول لكم بلي راني خير من اللي كنت، الحمد لله. الحمد لله. وهذه هي. نشكر كاع الناس اللي سقسات عليا، كاع الناس اللي تحوس تعرف mes nouvelles. نقولكم ربي يخليكم. كاع الناس اللي دعات لي، كل اخت، كل ام، كل اخ، والله كاع اللي دعاولي ربي يخليكم. ان شاء الله ربي يشافي مرضاكم اللي عنده كاش مريض، ربي يشافي لكم مرضاكم ان شاء الله. هذا ما نقول لكم. اما انايا راني خالتها ربي سبحانه. ان شاء الله ربي يشافيني ويرجعني لداري بنياتي. هذه هي شيرات. نحاول باش نزيد ناكل شوية، مانيش عارفه، مانيش قادرة، حكمتني الغمة. Bon انا نقول لكم تهلاو في روحتكم. ان شاء الله ربي يفرج عليكم ويحفظكم. سلام.